سيد علاء من خلال تغطيتنا في ليلة أربعينية الإمام الحسين عليه السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك الله، عظم الله أجورنا وأجوركم. الله هذا المصاب الله يحفظك ويسلمك. شو سمعنا؟ للسيدة زينب عليه السلام تقول فرد ركضة من جيتك من الخيام، جيتك والدرب متروس عثرة، أبد ما تيهيت بجسمك حسين فوق القاع يلمع جنة شذرة، تقول له سهم هجرك اجاني فيت وانبات بقلبه وقمت ون عليك، اخلافك قل لي وين نروح ونبات بخرابه وخيلهم تفتر علي، مولاي واقف وحدك بنص جيش ولا قلبك رجف مولاي، وهضيمه يسجل التاريخ حسين يموت لاجل الماي، وقفتك هاي بيها هواي، وقفتك هاي مو صدفة، استشهدت ونسبيت أطفال ماتت خوف حتى تخضر العفة، حتى احنا بكرامة نعيش، حتى الظالم من يعيل نركض له نقص جفه، وما صار انهذر مولاي، وعشنا بذلة صار هواي، وديان ايش كثر طلعت لحد اليوم مختلفة. هذا وسلامتكم. صح لسانك سيد وماجور ان شاء الله، واكمل زيارتك. الله يسلمك. الله.